طب اخر حاجه صرفتها للعزل فين؟ مش هنا. انا بروح اصرفها فين؟ فين؟ لان لسه اول حاجه لسه مفتوحه دلوقتي. العزل اول يوم النهارده. اول يوم فيه. احنا هنصرف العزل يوم الجمعه. يوم السبت. فالحاجه لسه الورقه. فاحنا يوم الجمعه صرفنا. الجمعه هنا مش يوم السبت هنشوف الصيدليه. الجمعه. تذاكر الصرف دي فين؟ هل التذاكر دي مطابقه للمنصرف اللي موجود هنا؟ طبعا. معاك الباشا. احنا شفنا الصيدليه اللي بتصرفها هناك. ده النهارده.